قواتين الطبخة موضبة والحشوة محضرة والمجلة ما في الوتكة والركنة. لا دهدورة ولا دردورة. معناته هلا صار فيني اطبخ. الطبخ نفس. ايه والله نفس. ولحتى تكون الوحدة نفسها بالطبخ طيب وراكز لازم يكون كل شي حواليها بالمطبخ متقن وراكز. عم تسمعين؟ عم اسمعي، عم تتعلمي؟ عم اتعلم. واصحك تصدقي انه الطبخة ممكن تطلع راكزة اذا كان المطبخ معجوق والمجلى عايم والغاز وسخ. هوني شوفت عينك كله نظيف. الطبخ بده هداوة، بده رواقة، مشان هيك قالوا كثرة الايدين حرقت الطبخة. فهمت عليكي، اذا عتستي شي ناديلي.